حصل خير، راح اتصل على باباتي وزلمتي. okay، خلينا نشوف. بويا، اوقف اوقف، خل اقرا. هلو، انا كرار، حبيبها وابوها بنفس الوقت. تعرف على لميس 2024/9/13. منا بدت علاقتنا. اول ما تعرفت عليها شقة وضحك، وهاي ظلت ايام وياي. اتعلقت بيها كلش هواية، واعترفت لي واعترفت لها اللي بداخلي، واستمرت علاقتنا اشهر. فحبيت اشوفها وكنت متشوق اشوف بنيتي، وصارت ويانا اول لقاء بيني وبينها. هنا صار القاء، من حضنتها روحي انسحلت الها، يعني صارت هي روحي، وتعلقت بيها اكثر من نفسي، وصارت العافية مالتي، وكان احلى اللقاء الي. وصارت علاقتنا حلوة، واحد متعلق بالثاني، وصارت علاقتنا قوية كلش، واستمرت علاقتنا، وطلبت منها القاء ثاني والتقينا مرة ثانية، وصارت بالنسبة لي أكثر من حبيبتي، وصارت هي أمي وأبويا بنفس الوقت. وإن شاء الله أخطبها وتصير حلالي، ما أخيب ظنها بي، وأصير لها كلش شنو، وأصير لها كل شيء. أحبك بنيتي.